كمات. شوف عباك قاعد بالقاع. والله ايش قد سعر؟ 129,995. نروح ندور على غيرها. طبعا البيكامات ايش قد ما يحبون البيكامات، هي بالحقيقة يعني حتى هنا هسه اذا تباوع كل سياراتهم بيكامات، تباوع عندهم كلش هواي متوفرات. زين هذا الشيفي والفورد ابوها نايمة بالقاع. يا الله شوف التزويد، بس باعوا التزويد باعوه. وين قلبك؟ راح تقولون هذول شلون يبيعون؟ ماكو بشر، ماكو احد، حتى المكان ترى مكان مال يعني شلون نقول شركات بس تحميل وتفريغ هيك السوالف. شوف هاي الحبيبة، هاي الحبيبة الغالية. شوف شوف هاي اعطيها بوسه. خليني اشوف لكم سعرها ايش قد. هاي ب 79,995 دولار، هذا سعرها كاش طبعا، يلحقها سوالف مكسرة وراها، او تدفع مكتوب or per month 657، يعني تقدر تاجرها، تقدر تاجرها. يعني انا ليش ما اجي هسه اجرها واخذها؟ زين يصير بيها في فيديو يخبل. زين wow اللي يسوق عباك قاعد بالقاع. ايش قد سرعتك؟ فدوة حبيبي هاي 200 mile بال mile اكيد غير، اي يعني 200 هاي ايش قد سرعتها يا ولد؟ قسموا لنا اياها بالكيلومتر ايش قد؟ هاي الملكية، يعني انا اعتبر هيك سيارة ملكيات، هذني ملكيات، يعني هاي الها رغابتها بالعراق، باي مكان، بدبي، بالسعودية، الها ناسها. زين هاي الها ناسها. والله ايش قد سعرها؟ شوف يا بلاش والله، والله العظيم ترى هنا غير 39,995، يعني واحد يقدر يضحي ويشتريها، مو فد شيء. بس يقول هذا ايش قد يحكي؟ انا بالنسبة لي حيل يعني هسه منفعل على الموضوع. هاي هاي اللقطة راح تصير الواحد الامير هيك يسويها دائما، انا ما احبها. اصبع هذا كوبرا، صدق هو كنا كوبرا حرة برضه. فدوى روحك يعني ترى خلينا نكون واقعيين، السيارات الامريكية فد شي يمه. هاي ايش قد سعرها؟ باعوا سعر هاي 129,995. ترى كفر شنو يا سعر؟ موستنج شيلبي اوف GT 350، ليش هيك سعرها موديل 69؟ معقول؟